معلومتين مهمين هقول لك عليهم وانت بتتفرج على العربيه تخلي بالك منهم. اهم حاجه تخلي بالنا منها هي الورق. راجع ورقك كويس، العربيه فيها ورق، رشر العقارب نفسك، هات مخالفاتك بايدك قبل ما تسجل وقبل ما تدفع جنيه. رشر العقاري وخلي بالك من الورق، ده مهم جدا. كده حاجه اقولها لك في العربيه دلوقتي احنا بنفحص، هعرفك كل رقم الشاسيه ورقم الموتور، الناس ما بتعرفوش بتراجعوا في الرخصه. هعرفك ازاي تراجعوا في الرخصه واوريك رقم الشاسيه والمكنه فين. 98 1500 98 1500 هي عجلي مفيش زيه، عجلي مفيش زيه. اهم حاجه برضو انت بتشتري خلي بالك من دول، مفيش حاجه اسمها معاك البرومه، مفيش حاجه اسمها انك في خبطه اتعملت. راجع كويس، يعني لو الناحيه دي فيها حاجه راجع قصادها الناحيه الثانيه، ودي لاخواتي وحبايبي والعملاء اللي معايا بيشتروا. تراجع كويس عشان الجزء الشنطه يبقى القطع بتاعها هنا. فالراجع هنا خلي بالك وربنا يستر علينا وعليك يا رب. بص كده على العربيه. زي دي والناحيه الثانيه خلي بالك مهم، دول مهمين جدا. انت بتشتري خلي بالك منهم. الورق انا باكد لك على الورق، خلي بالك من الورق وانت بتشتري. خلي بالك من الورق وانت ايه؟ وانت بتشتري. دي اللي اهم حاجه. بس كده على العربيه. العربيه زي ما قلت لك لسه خارجه من الشده. عجله نظيفه محترمه، فيها رخصه سنتين. فميدها على الرخصه، الفميل اللي فيها ده مظبوط على الرخصه. الفميل زي ما قلت لك ان فيها ده مظبوط على الرخصه، مرور بالجيس العربيه دي سنتين. بص يا باشا رقم الشاسيه اهو وظهر الرخصه، ده رقم الشاسيه. وبص حواليه كويس يكون في لحمات ولا اي حاجه. ده رقم الشاسيه بتاعك اهو، تجيبه من هنا تراجعه في ظهر الرخصه، تحت منه رقم الموتور، رقم الموتور على الباليت اهو، بتراجع رقم المكنه هنا اهو. شايف اخر سلك بوجيه ده؟ اخر سلك بوجيه على اليمين تحتيه على طول اهو على الباليت رقم الموتور. تمسح منديل كده وبتراجع، دي حاجه مهمه. ممكن تكون مغير مكنه اهو ما ثبتهاش فين، ما ثبتش في الرخصه، دي بتعمل لك مشكله. صراحه بقى وانت بتبيع سواء وانت بتبيع او انت بترخص جاب لك مشكله وانت ما رجعتش رقم المكنه دي او هو مغير مكنه. ربنا يستر علينا وعليكم جميعا. لو انت بقى الناس عايز تشد عربيه، عايز ترش، عايز تعمر مكنه، انا معايا صناعيه لله الحمد. ناس زي ما انت شايف الشغل بتاعهم عامل ازاي. يا باشا كلمني على الواتس وانا اديك ارقام الصناعيه دي لما اتعامل معاها، بتعامل معاهم انت مباشره على طول. ده خدمه لاخويا يعني. الناس اللي بتتصل عشان الاسعار وبتتصل عشان تشتري، احنا لله الحمد عجبتين 3 4 بينزلوا بيخلصوا. بتيجي عربيه زي كده خلصت من الشد بنعرضها. حضرتك بتتابع مع مايكل ده ابننا، بتتابع معاه. انا عارف هو يعني صعب شويه في حته الاتصال وايه، ان هو اللي بيصرف يعني، هو اللي ماسك الحاجات دي فبيصرف. فالحاجات دي بتكلف على فكره يعني، الشغل الحلو ده بيكلف كتير. بس انا برضه هراضيك يعني، لما تجي لي انا برضه ايه بعد مايكل هبقى راضيك. صباح الورد عليك.